صباح الخير عليكم et bienvenue sur ma chaîne La Perle Gourmandise. اليوم جيتكم بune recette très spéciale. C'est la première fois اللي راح نديرها في la chaîne تاعي اللي هي le gâteau au citron ولا une génoise au citron ولا pâtisserie citron كيما تحبوا سموها. l'essentiel هذا الكاتو كيما قدرت انا نديرو كيما نتوما تقدروا ديروه فاسيلمون، ماشي شرط لازم تكونوا دي باتيسي باش ديروا حاجه كيما هذه. سي تري فاسيل، لازمنا باسيونس وتبعوا تاني شوفوا كيفاش درت. الوغ نبدا بسم الله بلا جينواز تاعي. سي لا ميم ريسيت اللي درتها المره اللي فات في لو رولي، درتها هاد المره في لا جينواز. قلت لكم سي لا ريسيت دو باش شاك حبه بيض نديروا لها 25 غرام تاع لو سكر و 25 غرام تاع لا فارين. انا في لا ريسيت هذه درت 6 حبات بيض، دونك بدت معاهم رشه ملح، لو زيت دو سيترون كوم راح ندير ان غاتو سيترون اللي هو مبشور الليمون ورشه ملح و6 حبات بيض. بعد ما يطلع لي هذاك البيض تاعي مليح نبدا نزيد السكر. في 6 حبات بيض انايا درت 150 غرام دو سكر، هي 150 غرام سكر. لو سكر تاعي نزيدو 3 بارتي. السكر تاعي نزيدو على 3 مرات، مع الاولى ندير شويه ومن بعد مع الثانيه شويه ومع الثالثه ندير شويه، هكذا نطلع هذاك البيض تاعي كامل. وشنو في هاد لا ريسيت لازم لكم مام باتور باسكو يعاونكم بزاف، امبوسيبل ديرو بيدكم وتنجح لكم هاد لا ريسيت à 100%. Sinon, pour les nouveaux et les nouvelles abonnés, bienvenue sur ma chaîne. مرحبا بكم. N'hésitez surtout pas à activer la cloche de notification pour recevoir les prochaines vidéos. الناس اللي جدد مرحبا بكم في القناة، وما تنسوش الاشتراك والدعم وتفعيل الجرس باش يلحقوكم لي فيديو جدد. هذا ما كان باش نقول لكم. الوغ دوكا بعد ما طلع لي هذاك البيض تاعي نقدر نزيد لا فارين. شوفوا كيفاش ولا تري موسو. قبل ما نزيد الفارينه درت مغرفه صغيره تاع لافاني، فوالا صفيتها. جي اجوتي اون بيتيت كويير دو سكر فانيي باش هكذاك نبارفومي هذيك لاباط تاعي. ما درت لها لو زيت دو سيترون، من حابه لافاني تكون في لاباط. ودوكا نزيد لا فارين على 3. لا فارين عندي 150 غرام، عندي 150 غرام فارينه ونزيدها على 3 مرات. ودوكا نزيد 2 كويير كافي دو لوفور شيميك، زدت 2 مغارف صغار تاع خميرة حلوى. et bien sûr نصفيها باش ما يكونوش عندي لي غرومو. ودوكا نبدا نخدم هذاك لاباري تاعي بالفوي. بيان سور ايفيتي لو باتور، ما تخدموش بالباتور هاد الخدمه، دو بريفيرونس تخدموا بالفوي ولا اون كويير اذا ما كانش عندكم فوي. ليسونسيال حاجه ديروها بيدكم. فوالا نخلطوا بالعقل باش هذاك البيض تاعنا ما يحبطناش. اي لا فارين تاعكم دخلوها بالعقل، ما ديروهاش على مره، ديروها على 3 مرات. ديروا شويه دوروا بهذاك الفوي ومن بعد زيدوا مره الثانيه ومره الثالثه حتى تكملوها كامل. فوالا. ودوكا نقدر نزيد لا دوزيام بارتي تاع لا فارين ونكمل هاد لو طرافاي. سينو اذا عندكم دي ريسيت تاع سوجيري بيان سور نقدر نديرهم، ان شاء الله نديرهم لكم. كتبوهم لي اون كومونتير هكذا نعرف واش راكو حابين، او ميم طون تاني يكونوا ساهلين هكذا نتعلموا كامل. معليش كاين حاجات اللي صعب مي مع الوقت نتعلموهم، باسكو لو كان ما تسيوش ما تجربوش من قبل ما تقدوش تنجحوا في الحاجه. تقدروا تنجحوا فيها مره الاولى مره الدوزيام، مي لازم هذيك تجربوها هكذا تديو عليها اون ايدي. انا من الاول ما كنتش نعرف ندير لي جينواز، ما نكذبش بكم. كاين دراسات كانوا يبانوا لي ايبر ديفيسيل ودوكا تعلمتهم الحمد لله وليت نعرف نديرهم. فوالا. وباش نديرو ان طرافاي بروبر كيما خدمنا في الغولي المره اللي فاتت، كيما هاد المره حنخدم لا جينواز تاعي في لا بلاك هاديه باش هكذا كي نقطعها تجيني سهله. لا كونتيتي هادي دات لي 2 جينواز. ودوكا حندير هذاك لو سيرو تاعي. سيرو سي تري فاسيل، درت انا نص كاس تاع سكر، ان دومي فير دو سكر، وندير له لو زيت دو سيترون اللي هو مبشور الليمون. درت انا اون ترانش دو سيترون تري فين وكاس ما. هاد لا كونتيتي تكفيكم بزياده. انا هادي وكان درت بالك نص تاعها بالك خير باسكو قعد لي بزاف لو سيرو. فوالا. اون فوا يغلي نخليوه 5 دقائق من بعد نطفيولو
كي يتفالي شويه نصفيه في لاباسوار باش هيداك نحي هذيك لا بولب تاع القارص مع لو زاز تاع القارص اللي كانوا فيه ونخليوه يبرد. اونتر طون راح نوجد انايا لا كريم باتيسير تاعي. بون سي اون كريم باتيسير سون زو. انا لا كريم تاعي دائما نخدمها بلا بيض، ما نحبش البنه تاع البيض اللي تكون فيها. وندير فيه ان زيز دو سيترون كومبلي اللي هي مبشور ليمون تاع حبه كامل، 60 مليلتر تاع لو جو دو سيترون اللي هي 60 مليلتر تاع عصير ليمون، وستاني معاه 250 غرام تاع لو لي، 250 غرام تاع الحليب. فوالا كاين يشوفوا هاد لا كونتيتي تاع القارص قليله، مي انا ما نحبش هذاك لو غو اسيد في لي كريم، ما نحبوش كامل. وستاني معاه لافاني والسكر، ندير 150 غرام تاع السكر، 150 غرام تاع السكر درت. وزدت تاني 2 غروند كويير تاع لا فارين، ولا تحبوا ترامبلاسيوها بلا مايزينا ديروا 2 مغارف كبار تاع لا مايزينا، ونخلطها مليح بهذاك الفوي تاعي باش هكذاك نتاكد بلي ما فيهاش لي غرومون. من بعد نروح نطيبها على نار تكون متوسطه، ماشي ناقصه ماشي زايده باش ما تحرق لكمش، تبقاو تحركوا حتى تقال هذيك لا كريم تاعكم. بون هي يجي فيها لو غو تاع لو سيترون تري انتونس، ميم درنا كميه قليله مي ماشي بزاف، باسكو كاين دي كريم او سيترون اللي يكونوا بزاف قارصين. وستاني اون غروند كويير تاع لا مارغارين على فان كامل. كي كملت طيبت هذيك لا كريم باتيسير تاعي ستلا اون غروند كويير دو مارغارين. فوالا نخليها دوكا تبرد، نخليها دو كوتي، نغطيها. بعد ما تبرد لي مليح نديرها في الكونجيلاتور باش تزيد تحكم روحها تري بيان. اونتر طون راح نطلع هذيك لا كريم تاعي اللي هي لا كريم شونتيي. خيرت اون كريم 35%، ما تخدموش بون كريم 28، فات تري اتونسيون. و لا كريم شونتيي درت انايا 200 غرام. فوالا اونتر طون بعد ما بلت لي هذيك لا كريم باتيسير تاعي زدتها بلو باتر اون ميم طون تاني نزيد نطلع هذيك لا كريم شونتيي تاعي. فوالا ومن بعد زيدوها بالعقل. اذا حبيتو تحكم لكم اكثر تقدروا تزيدوا لا جيلاتين 5 غرام، ديوها مع لا كريم باتيسير من الاول. فوالا وهنايا بعد ما طلعت هذيك لا كريم باتيسير تاعي نخدم اون كريم دبلومات، نخلط فيها لا كريم باتيسير مع لا كريم شونتيي. فوالا هاي ثقيله شاده روحها تري بيان، شوفوا راهي شاده روحها. دوكا تقدروا تخدموا بها وعينيكم مغمضين. اونتر طون هذاك الكاطو تاعي اللي وجدته نبدا نروح ندير هذاك لو ديمولاج تاعو، نحام هذاك البابي كويسون ونبدا الترافاي تاعي. لو بابي كويسون يعاونكم بزاف لو ترافاي. وخيرت هاد لو مول تاع 21 sur 21 اللي حندير عليه الكاطو تاعي اليوم. وقبل ما نحطوا الكاطو تاعنا بيان سور ما تنساوش لو سيرو، ما تشربوش بزاف حتى يتجمخ لكم كامل، شربوه جوست كيلفو. الا دو تعاونكم بزاف لو طرافاي تاعكم كيما قلت لكم في لا فيديو اللي فات تاع لو رولي ولا لا فيديو تاع مون غاتو دانيفرسير بور فير ان طرافاي تري بروبر يكون كلش يونيفورم، ما كاش جهه تكون هابطه جهه تكون طالعه. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. ونكمل هذاك لو طرافاي تاعي، ندير لا دوزيام كوش يا تروازيام كوش تاعي. وهنا درت اون سيل كريم، ما حبيتش نخلط، كنت قاعده ندير شونتيي كريم باتيسير كريم دبلومات، انا ما حبيتش نخلط، درت اون سيل كريم في كامل لو غاتو تاعي ابار على فان اللي بدلت. وبيان سور نروحو نسقموه في بلاصه باتول كودي ولا اون كويير كيما قلت لكم من الاول باسكو يعاونكم بزاف لو طرافاي تاعكم. وعلاش ركزت على كريم ايباس؟ باسكو لا كريم ايباس 35% كي تخدموا بالكريمه فيها 35% تاع الدسم، لا كريم شونتيي تاعكم راح تكون ناجحه ما تحبط لكمش. لو كان تخدموا بون كريم تاع 28% ديروا مليح في بالكم ابار لا غاناج ولا كان تدخلوا فيها لا جيلاتين ماهيش راح تحكم لكم بلا هادوما. دونك يفو ميو تخدموا بون كريم 35. سينو لا شونتيي ان بودر راني نيفيتيها لو ماكسيموم باسكو قريت بلي ماشي مليحه للصحه ومالوغوزمون لي كونسيريجين، وزياده على هذا فيها لي بيرتورباتور اندوكرينيان. دونك فيت تري اتونسيون مع هاد الحاجات، ماشي كامل لي مارك سور لو مارشي مي لا ماجوريتي. دونك فيت تري اتونسيون مع هاد الحاجات، يفو ميو واحد يخدم على صحته وما يشريش حاجات كيما هادو. ما نيش نقول كامل لي مارك باسكو كاين دي مارك لي ملاح. دوكا نعاودو نوليو. قبل ما نحط هذيك لا كريم تاعي لازم نليسي مليح لا سيرفاس تاعي. اونتر طون راح نخدم اون كريم تري سبيسيال نحط فيها
180 g de sucre et le zeste de citron. دوكا حنميكسيهم مليح باش هكذاك يكون هذاك لو سكر تاعي بيان بارفومي. كنت قادره نخليها بلا شونتيي 100% هذيك لا ديرنيير كوش تاعي، مي حبيت نمد حاجه جون باش هذاك نفكرو هذاك لو كوتي سيتروني. دوكا بعد ما رحيت هدايا لو سكر تاعي مع لو زيت دو سيترون، نوجد 5 جون دوف، 5 صفار بيض وزوج حبة بيض كاملين، و 110 غرام تاع لو جو دو سيترون. نحط dans un bain marie هادو كامل كيما راهم. نحط لو سكر، لي 5 جون دوف مع لي 2 زو بين زوج، لو جو دو سيترون، ونبدا نحرك بالعقل. هنا يلفو تستعملوا ان ريسيبيون يكون تاع الميتال ماشي تاع الزجاج باسكو قادر يتلتق لكم. فوالا انا بدلت دوكا استعملت هدايا تاع الميتال سيميو سورتو في الباماري عاون بزاف. وتقعدوا تحركوا حتى تعقد لكم هذيك لا كريم تتقال. ميم اذا دارت لكم دي غرومو ما تخافوش، سي تو تافي نورمال. ابري بعد ما طيب لي هذيك البيض تاعي هذيك لا كريم، نزيد لها 60 غرام تاع لو بور يكون تري فروا ونصفيوه باش هكذاك يتنحاو كامل هذوك لي غرومو لي فيه. لا كريم هذه واسمها ليمون كود. نورمالمون لو سكر يكون موان، مي انا زدت لا كونتيتي تاع لو سكر في لا كريم تاعي باسكو قلت لكم لو كان تخدموها كيما لا ريسيت هذيك اكزاكت تجيكم بزاف اسيد، ما تقدروش كامل تاخدوها. 180 غرام سي ليديال تاع السكر. اذا درتو 180 تاع لو سكر مع 100 غرام 110 غرام تاع لو جو دو سيترون، 5 صفار بيض، نزيدو معاهم تاني زوج حبات بيض كامل. هذه شغل سي لا فينيسيون باش نروحو نكملو بها. فوالا دوكا نخلي هذاك البسكوي تاعي يبرد مليح، دو بريفيرونس يقعد 24 في الريفريجيراتور. بيان سور كي ديروا البابي سولفوريزي ما تلصقوش مع لا كريم باش ما تلصقلكمش، ديروه مسيو باش ما تلصقش. فوالا ليسيوه مليح هذاك لو بابي تاعكم. ودوكا بعد ما نديموليه ابري 24 نبدا ندير هذيك لا ديكو تاعي. بيان سور نسقم لي كوتي، روحوا بالعقل كيما يقولوا، خدموا بعقلكم باسكو الترافاي هذا صح يدي وقت، مي لازم ديروا ان ترافاي بارفي. سيو لو ماكسيموم. ودوكا نحكم لا شونتيي نروح ندير بها هادوما لي كوتي تاعي. تحبوا ديروا نيمبورط كال فورم، ليسونسيال حاجه تحبوها. اي فوالا لو ريزولطا فينال جات بزاف شابه. ان شاء الله الريسيت تاع اليوم تكون عجبتكم. سيرت لا فيديو اللي تري لونغ، مي جي في مون ميو باش هكذاك نقص شويه حاجات ونخلي حاجات باش هكذاك تفهموهم. كاين حاجات اللي جربتهم. j'espère que vous avez vraiment aimé la recette d'aujourd'hui. ان شاء الله الريسيت تكون عجبتكم، وما تنساوش الاشتراك والدعم في القناه باش يلحقكم كامل لي فيديو جدد. تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم. السلام، على بروجين dans une nouvelle vidéo.